السلام عليكم، حياكم الله، مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج صحتك. اول حاجة قبل ما نبدا كنبغي نشكر كاع الدراري اللي كيشجعوني ويساندوني، شكرا لكم كاملين واحد بواحد، يعني الا داعي لذكر الاسماء باش ما نسيتش شي واحد. تحياتي لكم. اليوم ان شاء الله غنهضر لكم على واحد الحلقة اللي هي من اساسيات الرياضة، وجاوني بزاف ديال الاسئلة عليها من طرف المتابعين، واللي هي front decart و facial. قلت علاش ما نديرش فيديو توضيحي وكلشي غيستافد ان شاء الله. وهذه الحلقة الا بغيتي تتقنها مزيان، راه خاصك ليها الصبر والممارسة اليوميه، يعني يوميا خاصك تريني عليها. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غنوريكم كيفاش يمكن لك تتقنها واهم التمارين اللي ممكن يساعدوك. اذا بلا ما نكثر لكم الهضرة ندوزو لل pratique. قبل ما نبدا الاخوان، غتهبطوا كاملين لتحت وغديروا like للفيديو، والى هذه اول مرة تتفرج فيها بغيتك دير subscribe وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. اول واهم حاجة خصنا نبداو بها من بعد التسخينات، يعني خصنا نحاولوا نجبدوا رجلينا مزيان تفاديا لاي عطب او اي مشكل في عضلات الرجلين. خصنا نديرو رجلينا مزيان، يعني ما نتعصبش، نحاول ديما نكون مرخي في الحركات ديالي. في هذه الحركة تنحاول نشد الركبة ديالي ونجرها لعند صدري، يعني ما نتعصبش ما والو، ديما خصني نكون مرخي وكالم، نشد رجليا ومرة مرة نجرها عند صدري. في هذه الحركة تنحط رجلي على شي حاجة عالية، ونحاول ندفع عليهم رجلي للجنب، كل مرة خاصني نزيد، يعني كل مرة خاصني نحاول نوصل لأبعد نقطة. ومرة مرة، فاش نوصل لأبعد نقطة نحاول نفيكسي رجلي واحد شوية. راه هاد الحركات كلهم مهمين واساسيين la souplesse، اللي عليك هو خاصك تصبر. في هاد الحركة تنحاول نشد في الصبعان ديال رجليا ونقيس الرقبة ديالي براسي، يعني انا ما غاديش تقيسها من الدقة الاولى، ولكن كل مرة خاصك تحاول تزيد، حاول توصل الرقبة ديالك براسك. واهم حاجة في هاد الحركات كلهم، يعني ديما الركابيه خاصهم ديما يبقاو مسرحين، يعني ما تنيهمش. هنا تنحاول نلعب برجليا، يعني أو أهم حاجة خصني ما نتعصبش، نكون مرخي، يعني فاش تطلع رجليك يعني ما تبداش بالجري، خصك تبدا بالخط وشوية بشوية تطلع، شوية بشوية تطلع حتى توصل لأبعد نقطة. هنا تنوسع رجلي واحد شوية ونسرح يدي للجناب، يعني نحاول نقيس الشويه ديالي، ومرة مرة ندور للجنب، مرة اليمين مرة اليسار، مرة اليمين مرة اليسار، يعني ما نتعصبش، نكون مرخي واحد شوية. نزرح يديا اللور ونبقى ندفع شوية بشويه، يعني نحاول بحال نقيس tapis بالجبهة ديالي، وديما الركابي ديالي خاصو يبقاو مسرحين. نحاول نجلس الجنب يعني découpé، واهم حاجة القدم ديالي خاصو يلصق في ال tapis، ما نطلعوش بحال هكا، القدم ديالي خاصو يلصق في ال tapis، ونشد l'équilibre بيديا، يعني ديما القدم خاصو يبقى في ال tapis وديا قدام، ما قدرتش نحطهم من ال tapis ونبقى نخلف. والرجل الاخرى الصبعان يشوفوا السقف، يعني نبدا نخلف مرة يمين مرة يسار. هنا تنحاول نحط الركبة ديالي الارض ونمسح رجلي اللور، ونحاول نشد في رجلي القدام، نشدها من القدم، وديما راسي خاصو يلصق مع الركبة ديالي، الركبة تبقى مسرحه، وديما خص راسي خاصو يلصق مع الركبة. كل مرة خاصني نزيد، واخا ما غاديش نوصل في المرة الاولى، ولكن كل مرة كل خطره خاصني نزيد شوية لقدام. هنا تنحاول نجمع الجناب للساقهم ونقيس ال tapis بيدي، الركابي خصهم ديما يبقاو مسرحين ما يتناوش للقدام. هنا تنحاول نشد رجليا من اللور ونفيكسي راسي على الركبة ديالي، يعني خصني ديما نزيد، خصني نحاول ديما نوصل لابعد نقطة. ضروري غتحس بشوية ديال الالم، ولكن ماشي مشكل، داكشي دغيا غيدوز. تنحل رجلي لابعد نقطة ونحاول نشد في رجلي ونقيس الركبة ديالي براسي، مرة اليمين مرة اليسار، يعني ما نحاولش نتعصب، نزيد نصبر، خاصني نصبر، هاد الحركات كاملين خاصني نصبر فيهم. وهنا تنشد في رجليا بجوج، في صبعان رجليا بجوج، ونحاول نقيس الطابي بالجبهة ديالي. الالم ضروري غتحس به، ولكن خاصك تصبر. هنا تنجمع رجليا ونلصقهم ونشد فيهم من تحت، ونحاول ديما راسي خاصني نوصلو للركابيه. تنحط واحد الرجل فوق الاخرى، ونحاول نوصل ديك الرجل للقدام، خاصني نحاول نوصل ليها وبلا ما نتعصبش، خاصني نصبر ونحاول نقيس رجلي للقدام. الا ما قدرتش عليها وجاتني قاصحة، هادي هي نبدل la position رجليا، وديك الساعات نحاول نقيس ديك رجليا للقدام. هنا تنحاول نكروازي رجليا ونشدهم من التحت، ونحاول نقيس الركبة ديالي براسي، مرة اليمين مرة اليسار. هنا رجلي تيكونوا في خط مستقيم، والصبعان ديال رجلي يشوفوا للجناب، ونحاول نبومي واحد شوية، وديما القدم ديالي خاصو يلصق في ال tapis. هنا نحاول نجمع رجليا ونزير عليهم، هنا وصلنا للمرحلة النهائية، تنحاول نوسع رجلي لابعد نقطة، نسرحهم من الجناب، ركابيه خاصهم يبقاو ديما متوضيين ومسرحين، ونوقف على قدام رجليا، الصبعان باش يشوفوا للسقف، يعني ديما الصبعان خاصهم يشوفوا للسقف، يعني ال poids ديالي تيكون على القدام. ديك الساعة تيسرحوا للجناب. نحاول نصبر. هنا خصني نصبر، هنا غتحس بالالم، ولكن خاصك ضروري خاصك تصبر باش تقدد الحركة هذه، خاصك تصبر هنايا. وحاول دير ثلاث سيريات، كل série يعني خاصك دير فيه دقيقه، واهم حاجة خاصك تصبر، وديما ديما الصبعان ديال رجلي خاصهم يشوفوا السقف. هنا تنظر للجنب، ونطلق رجلي تمشي لابعد نقطه، ونحاول نبوغي واحد شويه، يعني ما نتعصبش، وخصني نصبر. اهم حاجة في هاد الحركات كاملة خصني نصبر فيهم. هنا كيسالي هاد الفيديو هذا، نتمنى ان شاء الله نكون فيتكم. ما تنساوش ديروا like للفيديو وبارطاجوا مع اصحابكم باش كلشي يستافد ان شاء الله.